الحسن وابو العلي العظيم وبلغ الرسول حبيب الكريم ونحن على ذلك الشهيد والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين وصل على سيدنا محمد في الاخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملايين على يوم الدين. السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل وسلم جزيانا فضلنا جزيت نبيا الامه وادل وشيخه الفضيله وشرف درجه العليه الرفيعه وابعث المقام المحمود الذي وعدته يا ارحم الراحمين. اللهم اجعلنا واياهم ممن يستوجب الشفاعه ويهتدي به من الله رحمته والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا هذا النبي الكريم وآله وشر سيده العظيم. اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذن حرمته وشرنا آدم بزمرته واستأمن ألسنتنا بمتي ونصرته وأهلنا مستمسكين بطاعته ومحبته وأمتنا على سنته وجمعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في رسولها فإنه أول من ينزلها وارحمنا بها واستسلم خلائق ترحمها. اللهم إنا قد هورنا قراءة مولد نبيك الكريم فاغفر علينا برحمتك سلسة التكريم وأسقنا بجوهر بيت النعيم ونعنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسلم هذا النبي المصطفى وآله السر والوفاء كلنا معينا ومصطفى وبوئنا من الجنة والوفاء وارزقنا بجاه عندك قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نترسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهر وأشهد الأخيار كفر عنا الذنوب والأوزار يا الله يا الله يا الله وانسنا من جنبك في الأخطار وجمع بيننا وبين رفيد القرار وتقبل منا ما قدمنا من يسير اعمالنا في الاسرار وارحمنا برحمتك واغفر لنا انك انت العفو الغفار يا غفار. الهي تعميم منا علينا ووفقنا لشكرك ما بقينا اهلكنا برد افريقيا ولو من كل مطلوب علينا فإنا لا نؤول في مهم على نبينا ولا ما قد لقينا على أهل ولا سبب ولكن إذا خطبت وكنت لها جميلا وصل على رسولك كل حين محمد النبي زاك الأمين فهذا آل وأصحاب الكرام ومن ولاهم والتابعين. يا الله يا الله يا رحيم المؤمنين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.